انا مبقتش عارفاني بجد، حقيقي مبقتش عارفاني. انا مش انا بجد. بسم الله، فيديوين في اسبوع واحد، انا مش عارفاني بجد. اتمنى افضل كده يعني. بس لو سمحتوا قبل ما نبدا الفيديو اعملوا لايك وشير وسبسكرايب وكومنتس وحاجات كتيره قوي، يعني براحتكم اعملوا اي حاجه، بس المهم تعملوا يعني اي حاجه، تمام؟ عشان الفيديو يوصل لاكبر ناس. عشان بتقعدوا تسالوني في الاماكن التانية، عادي ممكن اقول اساميهم، التيك توك والانستجرام، بتقعدوا تقولوا لي فين الفيديوهات كذا، فين مشترياتك، فين مش عارف ايه، وانا بكون منزله هنا، انتوا مش بتشوفوا هنا ليه؟ فاعملوا بقى كل حاجه، تمام؟ يلا بينا نبدا الفيديو. هلو، ايه رايكم في الانترو؟ بجد يعني بحاول اعمل سبونسر لنفسي يعني على قد ما اقدر، بحاول. المهم زي ما انتوا شايفين كده انا قاعده على سرير، خلاص احنا بقينا اهل، فهوريكم الادوات بتاعتي وانا قاعده على سرير، عشان بصراحه يعني ظهري مش قادره والله العظيم، يعني خلاص يعني اختكم في سن ال70 مش قادره. المهم جبنا شويه حاجات بجد تحفه، محتاجه اوريها لكم، يلا اوريها لكم واعملوا لايك بسرعه كده بسرعه. يلا معانا كيسين ومعانا حاجه كبيره قوي هوريها لكم في اخر الفيديو. فيلا بينا نبدا باول كيس. اوريكم الالوان الاول ولا الفرش؟ المشكله ان انا بكلم نفسي. اوكي خلاص قررت، هوريكم اول حاجه الالوان. دي اول كيسه اهي، كيسه تقيله شويه. فيلا بينا اول حاجه، وهي باينه اظن، هي الباليت دي، باليت خشب. انا عندي واحده ثانيه بس هي عليها الوان اكريليك، واحنا هنستخدم الباليت دي الالوان زيت، فمش هينفع احط الاثنين على بعض اعتقد يعني، اعتقد. فجبت دي، هي احلى حاجه ان هي وشين، فهقدر استخدم الاثنين، فتحفه بصراحه. كمان لذيذه جدا. هي مشكلتها بس ان اطرافها حاميه فخايفه تعورني، بس هي لذيذه يعني. دي كده تكون اول حاجه. طيب بصوا بعد كده جبت الوان اويل باستل. انا اوريدي عندي بس نوع رديء شويه، فجبت دي. ما لقيتش منها غير ال 12، كنت عايز 36 بس ما لقيتش غيرها، فمشيت حالي يعني بكره الكليه، خلاص جبتها. دي فيبر كاسل. النوع اللي عندي منه بتاع 56 لون تقريبا، بس هو يعني هو يمشي الحال. انا كده كده هعمل بيهم اوتلاين بس يعني، فهستخدم دي وهستخدم دي، هستخدم الاثنين تمام. بصوا ده كده شكل الالوان من جوه، بصوا الالوان بتاعتها تحفه ازاي، بجد تحفه وكبيره يعني تقعد وقت. نيجي بقى للالوان، بصوا بقى عشان دي حرفيا انا طالع عيني عقبال ما جبت لون، لان احنا بنجيب بالانبوبه ودرجات معينه بس اللي عاوزينها، فحرفيا طلع عيني وغلطت غلطه برده هقول لكم عنها. بصوا مثلا اول لون ده ترو اهو، ده كده شكله نوع مختلف، هتلاقوا انواع مختلفه عن بعضها عشان اللي لقيته يعني، تمام؟ بس ما كنتش عاوزه اجيب حاجه رديئه قوي يعني، فجبت الحاجه اللي في الفئه المتوسطه، عشان برضو انا اول مره ارسم بالالوان الزيت. فلو جبت اغلى نوع اللي هو فان جوخ، لو جبته اول مره وانا لسه بتعلم، فحرام استخدم ماتيريال تكون غاليه كده وانا لسه بتعلم. ودي برضو نصيحه ليكم لو انتوا برضو لسه بتتعلموا في اي حاجه عامه، جيبوا الحاجه المتوسطه، ما تجيبوش حاجه رديئه قوي عشان مش هتساعدكم. جيبوا الحاجه المتوسطه اللي هي تقضي الغرض، عشان لو جبتوا الحاجه الغاليه حرام وانتوا لسه بتتعلموا تخلصوا الحاجه دي وانتوا مش بتعملوا شغل احلى حاجه. لما تبقوا كويسين يعني، مثلا على اخر الترم انا قلت ان انا هجيب الوان فان جوخ، فلما تكونوا متمرسين ومتحكمين في الماتيريال اللي انتوا بتشتغلوا بيها، سواء اي حاجه مش شرط في الرسم عامه، بعد كده تجيبوا الحاجه الاغلى عشان تظهر جمال شغلكم. لكن انتوا كده كده بالماتيريال اللي هي متوسطه برضو شغلكم هيبان كويس، مادام انتوا بتعرفوا تشتغلوا بالحاجه، فاهميني؟ بس فحرام تتعلموا بحاجه تكون غاليه قوي كده وانتوا لسه بتتعلموا. فدوت المبدا اللي انا ماشيه فيه في حياتي، اللي هو لما اتحكم في الحاجه واحس انها كويسه قوي بجيب الحاجه اللي تظهر جمال شغلي، لكن انا كده كده باي ماتيريال كده كده هعرف اشتغل، فاهميني؟ فاول لون هو الازرق، النوع ده الوحيد اللي مش مريز عشان ما لقيتش غير الدرجه دي من الازرق. كنت عايزه درجه تانية بس ما لقيتهاش خالص، ولا في اي نوع، حتى دورت على اي نوع ما لقيتش خالص، فجبت الدرجه دي من الازرق. وجبت 3 درجات اصفر مختلفين عن بعض، واحده ليمون وواحده اصفر فاقع. دي الفاقع اهي، ده كده شكلها. ودي المخضره شويه كده، دي الليمون اهي. ودي اللي مديه على يعني كموني كده شويه اهي، تمام. وجبت درجه كمان دي اسود برضو، ودوت ابيض. جبت من الابيض 2 مع انه مطلوب مننا واحد، بس انا عارفه ان انا بحتاج الابيض سواء في اي نوع الوان عامه، سواء اكريليك، ميه، جواش، انا بحتاج الابيض كتير، وهو بيبقى اساس كل حاجه. عايزه افتح، عايزه اغمق، عايزه اعمل اي حاجه، فالابيض بيبقى اساس كل حاجه. فقلت اجيب 2 بالمره، جبت 2. جبت لون اخضر، دوت نوع برضو، لا ده ماريس بس التيوب القديمه، ما لقيتش غير النوع ده. دوت لون بني اهو. جبت لون احمر مدي كده على نبيتي شويه، والمشكله ان انا اتلخبطت، المفروض كنت هجيب درجتين احمر مختلفين، درجه تكون احمر واضحه ودرجه احمر غامق. انا جبت نفس الدرجه من الاحمر، فاتفقت مع واحده صاحبتي انها تجيب الدرجه التانية 2 ونبدل مع بعض، عشان مش هحتاج الاحمر الغامق ده كتير، فاهمين؟
وبس دي كده تكون كل الالوان اللي انا جبتها. هحاول استنى اوريها لكم كلها مع بعضها اهو. استنى مش عارفه اطلعهم خالص اهو، هما دول. فكده تكون اول كيسه خلصت. تعالوا نبدا في تاني كيسه. نبدا بقى في تاني كيسه. اول حاجه عندنا التربنتين واللي هو زيت بذر كتان، دول الاتنين اهو. ده كده اشكالهم. للاسف احنا مش فاهمين قوي، لان انا زي ما قلت لكم معظمنا او كلنا اول مره نشتغل بالوان زيت. حتى انا دايما لما كنت برسم مثلا قبل الكليه كنت برسم بالوان اكريليك، جواش، ميه، اويل باستل، سوفت باستل، الكلام ده كله فحم رصاص كده. لكن ولا مره عمري جربت الاويل باستل. الاويل باستل ايه، الاويل بينتنج. ف طالبين مننا تربنتين وبذر الكتان تقريبا بيخففوا اللون او بيخلطوا معاهم اللون، حاجه زي كده. انا برضو لسه مش عارفه لاني لسه اول محاضره بكره في الاويل بينتنج بكره. فجبت منهم الاحجام الصغيره لانه برضو هم مش طالبين نجيب حجم كبير ولا صغير، فجبت احجام صغيره. لو عايزين اكتر هبقى اجيب من المكتبه اللي في وش الكليه. طيب بعد كده عندنا كحول. بجد يا جماعه يعني انا فعلا محتاجه يعني الكحول ده. انا بقيت 24 ساعه كده دايما بجد، يعني مش عارفه بس يعني 24 ساعه. فدايما لازم يكون في شنطتي معايا كحول، ولازم في البيت يكون معايا كحول يعني بجد. فبحتاجه اكتر من الوايبس كمان، فلازم كحول. طيب بصوا بقى بعد كده جبت ايه. جبت المشابك دي. انا جايباها للمكتب بصراحه. ده كده شكلها المشابك الصغيره، عشان عاوزه اعمل بورد كده على المكتب والزق عليها مشابك، اللي هو اعمل كده واحط عليها الستيكي نوتس. بيبقى شكلها كيوت قوي. كنت عاملاها في البيت القديم فعايزه اعملها برده هنا. فجبت دول اهو. وبعد كده جبت دول. بصوا هما مش بيشتروا ايه يعني. ايه مش بيشتروا؟ مش بتجابوا بالواحد يعني واحده بواحده واحده، لا لا لازم علبه. فانا بصراحه كنت في الترم الاولاني بقول انا هجيب علبه فيها كل ده ليه، هعمل ايه. اكتشفت ان انا فعلا بحتاجهم، فجبت العلبه الترم التاني اهو. هي فيها كتير. اتمنى ما يضيعوش مني عشان يعني حاساهم هيضيعوا. انا حاسه تمام. ف حلوين قوي. كمان سعرهم اصلا ما كانش غالي، بس انا كنت في اللي هو في دماغي انا هحتاج كل ده ليه. فكنا جايبين مثلا علبه انا واصحابي، فلا حسيت ان انا فعلا محتاجه علبه فجبت علبه. بصوا جبت 2 فلت من اللي هما بيتقفلوا. واحده عشان احط فيها مثلا لو اتفضل معايا الوان، وواحده عشان الزيت والتربنتين والكلام ده كله. فجبت 2. الفرش بقى جبت كميه فرش، ومع علم ان انا ناقص لي فرش الخشنه. انا جبت هنا بس الفرش الناعمه، ناقص الفرش الخشنه ما لقيتش في ولا مكتبه من اللي انا رحتهم خالص، مش موجودين خالص اللي انا عاوزاهم. فهبقى اجيبهم من المكتبه اللي في وش الكليه بكره وانا طالعه الكليه. فتعالوا بقى اوريكم فرشه فرشه وركزوا بقى وبصوا التفاصيل عشان الفرش دي انا بعشقها. طيب اول فرشه من اللي هي الكيرف. دي رقم 5 اهي. مش عارفه باينه ولا ايه اهي. تمام. تاني واحده جبتها دي رفيعه خالص، رقم 3، نوع تاني اهي. ده كده شكلها. تالت واحده دي رقم 12 برضو كيرف. ده كده شكلها، اتمنى يكون واضح. وبعد كده من المستطيل جبت رقم كام دي 2. بصوا ده كده شكلها. ومن المستطيل برضو جبت رقم 10 اهو. وجبت من المستطيل برضو رقم 13 تقريبا، لا 12 اهي. وجبت درجة كمان من المستطيل رقم 8. ده كده شكلها، اتمنى تكون واضحة اهي. تمام. وجبت فرشة فان شكلها كيوت قوي. بصوا اكنها فرشه هايلايتر، يعني لو عندكم فرشه هايلايتر تنفع جدا اهي. واصلا طويله كده شكلها بنت ناس قوي يعني، فاهميني اللي هو انا غير كل البشعين دول. بشعين انا مش عارفه انا بتكلم كده ليه، بس يعني تفهميني حاساها اللي هو انا بنت ناس قوي كده. جبت فرشه 2 سم اهي، ناعمه برضو. كل فرشه انا بوريها لكم دي فرش ناعمه، لسه هجيب من نفس الحاجات دي الخشنه. جبت تاني فرش في فرشه هنا كمان اهي، دي رقم 6. دي برضو من اللي هي كيرف اهي. وجبت ايه كمان في فرش تانية، لا في سكاكين بقى بس يعني هي طلعت من الكيس. هي دي رقم 4 اهي. سكينة بنقلم بيها انا اتخنفيت اللي بنخلط بيها الالوان اهي. تمام. واحدة تانية رقم 10. جبت يعني مقاسين مختلفين، واحدة يعني كبيرة واحدة صغيرة. تمام. طيب بعد كده في جومة زيرو، بس انا اصلا عندي جومة زيرو بس انا حاساها هي كويسه وكل حاجه، والغيارات بتاعتها اللي هما الجوم دي خلصت مني. فلما بجيب غيار ليها ما بيكونش الطف احلى نوع للجومه، فاهميني. فجبت واحده جديده واتمنى تطلع كويسه. ده كده شكلها اهي. طيب جبت 2 هايلايتر. بصوا حسيت ان انا مش قادره اقاوم الالوان، الوانهم حلوه قوي. دول كده شكلهم بجد سكر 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 تحفه.
وجبت قلم من ام جي لونه جولد اهو، ده كده شكله. لو حسيت ان مثلا عايزه اكتب حاجه او اعمل اطراف حاجه او اعمل يعني مربع او اي حاجه، شكله هيبقى لطيف قوي. بصراحه انا اول مره اجرب القلم الجولد من ام جي، فاتمنى يطلع حلو. اكتشفت حاجه في القلم الذهبي ان هو مش من ناحيه واحده، يعني انا كنت فاكراه ناحيه واحده بس، ده كده شكله لا طلع بصوا من الناحيتين كده نفس الشكل. مش عارفه ايه الحكمه بده يعني، بس يعني سكر عامه تحفه. وهو عمل في ايديا كده اهو، فدي الدرجه بتاعته يعني حلوه. مش عارفه باينه، اعتقد باينه تمام. جبت كوريكتور، بصوا شكله كيوت قوي، ما قدرتش اقاومه بصراحه. وجبت مجموعه اقلام كده شكلها حلو. بصوا انا بحب اقلام الحبر قوي وبعشقها، وبحس ان انا خطي فيهم حلو ومهندم كده، فدايما بجيب الوان اقلام حبر، اقلام تمام. فجبت الثلاثه دول حبر، ده كده شكلهم 0.5 ازرق احمر اسود. وبصوا دي السنون بتاعه الاقلام زي ما قلت لكم 0.5، هي رفيعه قوي اهي، رفيعه جدا. ودول كنت مجربه منهم من الترم الاولاني، لو شفتوا الفيديو كنت جايبه منهم بينك وازرق واخضر، بجد حلوين قوي وبيقعدوا، فهم لسه معايا لغايه دلوقتي. بصوا جبت منهم الاسود والاحمر والموف عشان دي الالوان اللي كانت ناقصاني. وبس تقريبا كده خلاص، بس الكيسه التانية كده تكون خلصت اهو، ما فيهاش حاجه، لا فيها جمل صغيره خالص تقريبا كانت باقي او حاجه، فكويسه يعني. كده ناقص اوريكم الكانفاس والحاجات دي، فهروح اجيبهم واجي. استنوا، خليكم هنا خليكم هنا. ممكن وانتوا هنا يعني تنزلوا تعملوا لايك وكومنتس وكده. حاسه ان انا بستعطفكم عشان تكتبوا لي كومنت. انزلوا اعملوا كومنت، انزلوا اعملوا كومنت دلوقتي حالا. اوكي هروح اجيب حاجه واجي. انا جيت بجد، صحتي بقت في الارض، انا مش قادره اوصف لكم هو كبير ازاي. بصوا يعني اتمنى تكونوا شايفين، هم كبار قوي تمام. فاحنا هنفتحه مع بعض لان عمو لفها لي لفه محترمه، فمحتاجين نفتحه مع بعض. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. اوبا اوبا اوبا، لا ما تقطعش الحمد لله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. انا جبت مطلوب مننا 3 هو مطلوب مننا كانفاس واحد كل 3 اسابيع، بس انا حرفيا قدرتي الصحيه عشان زي ما بقول لكم انا عندي 70 سنه ممكن ما كانتش هتقدر تشيل اكتر من 3 تمام. فبرضو انا مش متاكده من معلومه ان احنا هنحتاج كانفاس يعني كل 3 اسابيع، لان الكلام ده اتقال في جروب تاني، انما في الجروب بتاعي ما اتقالش غير ان احنا محتاجين كانفاس واحد بس. انا جبت 3 للاحتياط، لما عاوز تاني هبقى اجيب من المكتبه اللي في وش الكليه تمام. بس جبت 3. استنوا بقى، انا جبت 3 كانفاس من الشكل ده اهو، اتمنى تكونوا شايفينه، ده كده شكله تمام. بصوا ده الظهر بتاعه، هو ده كده. ده الكانفاس لو انتم مش عارفين هو بيبقى عباره عن قماش مشدود كده بيتدبس في خشب عشان بيبقى حلو قوي في الرسم. انا عامه مش اول مره ارسم على كانفاس، رسمت من اول 2019 2020 وبجد بحب ارسم عليهم قوي. فجبت دوت ودوت نوعه كويس، مش عارفه اسمه ارتست كانفاس اهو، ده كده شكله تمام. جبت منه 3. بصوا ده كده شكل الكانفاس، هو طويل كده زي ما انتم شايفين، ده مقاس 50 في 70. جبت منه 3 زي ما قلت لكم، وده بيكون شكله زي ما قلت لكم برضو بيكون متدبس في الخشب كده، ده خشب تمام، قماش متدبس في الخشب عشان لو مش عارفين. بس جبت من حافظه الاوراق دي، ده بيكون شكلها يعني كفر للورق هاي. كنت جايبه منهم برضو الترم الاولاني ولسه معايا، بس حاسه انا محتاجه اكتر عشان الالوان كلها ما تطبعش بالكفرات لما تتخلط بكذا لوحه يعني، فجبت 2 كمان. وجبت ورق يعني بصوا استنوا قبل الورق اوريكم جبت ايه. جبت سكتشين من كانسون 35 في 50، مش عارفه اتحرك، حاسه ان بجد السير كله بقى ادوات كده 35 في 50 هو تمام. وخلي بالكم عشان بقى فيه تقليد كتير قوي، فخلي بالكم وانتوا بتشتروه اتاكدوا ان هو ده كانسون تمام. دوت الورق بفكر ما افتحوش صراحه واقول لكم جبت ايه، بس هو حطولي يعني في الكفر ولزقوني بتيب كده. بصوا لو ملاحظين هتلاقوا في فرق كده طول. الورق الصغير دوت ورق 35 في 50 مشدود، جبت منه 12 او 13 ورقه، والورق ال 20 في 50 جبت منه 20 في 50 في 70 جبت منه 20 ورقه تمام. ومن ضمنهم 3 بس مشدود للكويزز والفاينل عشان
احنا مش بنحتاج المشدود لان انا هرسم عليه برصاص فاهميني، فمش هحتاج المشدود في حاجه، بس عشان يكون الورقه شكلها مهندم وماسكه نفسها اكتر. وبس دي كده تكون كل الحاجه اللي انا جبتها للترم التاني. اتمنى الفيديو يكون عجبكم وكنت خفيفه على قلوبكم. عاوزاكم تقولوا لي الفيديو الجاي عاوزيني اعمل لكم مش عارفه اتكلم ليه، عاوزيني اعمل لكم فيديو بكلمكم اكتر عن فنون جميله، لان بجد في ناس كتير قوي بتسال على الحوار ده، ولا اعمل لكم فلوج في فنون جميله، ولا اعمل لكم ايه بالظبط، اكتبوا لي في الكومنتس. واتمنى الفيديو يكون عجبكم وكسروه واعملوا كل حاجه زي ما انتوا عاوزين، كومنتس شير لايكس براحتكم. بجد انا بحبكم قوي، ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب وفولو على تيك توك وفولو على انستجرام. وبس كده، باي.